المعلم عنده حدا؟ ابو الفدا صار عنا معلم. كتير منيح، خدوه على المستودع القديم، بس ما حدا يأذيها.